اليوم الدراري جينا نبارطاجيو معكم اجمل الاهداف اللي تماركاو في الجولة الخامسة والسادسه من بطوله وطنية. وهذا اول هدف اللي عجبني بزاف ديال طنجه، هدف اللي كان زوين، centrage زوين و finish اللي زوين بزاف، كي تنقولوا من سما لماها، ضرب بيت زوين، برافو. كذلك تقريبا من تيشبه هاد البيت هذا ديال ادم النفاتي. شوف شوف شوف، نقدر هاد البيت هذا نصنفه هو احسن هدف في هاد الدورة هادي، هدف واعر بزاف، centrage زوينة وال finish راه روعه. هاد البيت ديال كوديم، اجمل حاجة عجبتني في هاد البيت، شوف كيفاش غتهبط الكره tiki-taka، passe passe passe، هذا غادي يقلب اللعب، هز centrage الاخر جاي من ليه، بوم تيتهز تيلوبي على ال gardien، زوينة. وكوديم راه كنتمناو باش ترجع للطريق الصحيح، حتى هي راه فرقه عريقة كبيرة، نتمناو باش ترجع تبقى في البطولة، راه ما غاديش تبغي طيح دابا هي، هادشي علاش راهم بادين شوية مزيان. وهنا المغرب الفاسي والجمهور باللون الاصفر، tiki-taka واحدة اخرى، شوف كيفاش كتهبط الكره زوينة بزاف. هذا غادي يمشي من هنايا غيجر مع لعاب ويوم غادي يحط l'assist لبن جديدة. بن جديدة هو الهداف حاليا ديال الفريق. بيت زوين بزاف، اقل ما نقدروا نقولوا عليه هو انه بيت زوين. شوف باق ضرب البيت. هذا بيت ديال خالد بابا عاوتاني، حتى هو هذا هدف هرب من الدوري الانجليزي. شوف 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 la passe finish زوينة حلوة وبيت زوين. وخالد بابا راه قريب يوقع للمغرب الرياضي الفاسي، غالبا غادي نشوفوه في هذه الانتقالات الشتوية بقميص الاصفر على حسب ما تيروج حاليا. هذا من البيوت اللي كنشوفوهم بزاف كيتعاودوا، اللي عجبني فيه هو centrage داكشي بالميليم، centrage زوينة بزاف وكان finish زوين بالراس. هادو الصراحة هذا هدف عادي موالفين تنشوفوه بحال هاد الاهداف هادو. ولا وصلتي حتى لهنايا ما تنساش الا كنتي ما مشترك اشترك، بارطاجي هاد الفيديو مع الاصدقاء ديالك باش نتشجعونا نديرو فيديوهات مشابهة بحال هكا ان شاء الله. والسلام عليكم.